لك هذا انت كيفك؟ والله الحمد لله، انت كيفك؟ خير في شيء؟ لا والله صاير معك شيء؟ لا ما في شيء. لا انا عم بحكي على التليفون عفوا. لا تكون انزعجت من امبارح اللي صار الموقع. لا لا تقلي انك انزعجت يعني. سامحتي كانك عم زودتيها شوي، عم تحكي معي كانك. نعم؟ كانك ناديتيني مرتين وقصدت انك تنادي. لا يا اخي انا ما بعرفك لنادي لك، عم بحكي على التليفون. عمل الواحد ما في ياخذ يحكي على التليفون. وينك وينك؟ وينك هلا؟ عن جد انت تخنتيها كثير، بقطع الطريق قدامك وانت يلا. خلص لا تعطي اذنك، امشي الطريق. الله يرضى عليك. كانك انت عم بتعصبيني انا. عندي مشاكل بدي احلها، امشي بطريقة. مشاكل؟ عندك مشاكل بتحكي ببيت اهلك، ما بصير هذا النقاش. امشي بطريقة. لك والله الواحد ما فيه يحكي. تعال اقول لك، تعال اقول لك، تعال اقول لك، خلص تعال اقول لك.